عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في حصة اليوم اللي غادي نركزوا فيها على الدرس ديال الأعداد العقدية فقط من باب التذكير أو لي نومبر كومبلكس. إذن على بركة الله. وطبعا هذا التركيز تهم بالخصوص التلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا علمية علوم تجريبية و ميكانيك كهرباء وتكنولوجيا الميكانيك وتكنولوجيا الكهرباء. بالنسبة للنومبر كومبلكس نقدروا نقولوا بأن أهم عدد في هادشي كلشي هو بدون ما نقصيو الفقرات الأخرى هي العدد إي اللي هو إيماجينير تيحقق لنا أن إي كاري تساوي موان زان. دونك كاين عندنا كتابة عقدية ديال أي عدد زد في نومبر كومبلكس تيتكتب على شكل أ بلس إي بي. أ تيتسمى لا بارتي غيال جزء حقيقي، بي تيتسمى لا بارتي ايماجينير جزء تخيلي. طبعا ملي تيكون ان نومبر غيال 100% زد فهذا يعني بان ديك بي تساوي صفر، اي ان الايماجينير يساوي صفر. واذا كان العكس عاوتاني تنقولوا له ايماجينير بور او تخيلي صرف، فهذا تعني بان تيكون فيه غير اي بي، اي ان ا تساوي صفر. هنا غادي نتكلموا على المرافق ديال العدد او الكونجوغي. زد باغ هو ا موان اي بي. دونك الا كان زد هو ا بلس اي بي الوغ زد باغ راه هو ا موان اي بي. بالنسبة للموديول او المعيار راه هو الجذر ديال ا كاري بلس بي كاري. الوغ من جهة أخرى ملحوظة وهو أن إذا كان عندنا أ بلس إي بي على سي بلس إي بي هذه ما تتسماش شكل جبري ولا فورم الجبريك، خاصني نضرب في المرافق يعني الكونجيغي ديال المقام باش نحيد إي من المقام. ديك الساعة تنقدر نوصل للشكل الجبري. بالنسبة لا فورم تريغونومتريك فإنها تنتبع على هاد الطريقة. تيكون عندنا زد تساوي أ بلس إي بي، تنعملو بجذر أ كاري بلس بي كاري و تنقسمو عليه بيان سور، تتولي بين قوسين أ سور غاسين أ كاري بلس بي كاري اللي هو الموديول أو المعيار زائد إي مضروبة في بي مقسومة على جذر أ كاري بلس بي كاري اللي هو المعيار. من بعد تنقلب على الزاوية تيتا اللي الكوس ديالها هو أ سور غاسين كاري دو أ كاري بلس بي كاري، و السينوس ديالها هو بي سور غاسين أ كاري بلس بي كاري. من بعد ملي تنوصل لهاد الكتابة تنقول بأنني وصلت لا فورم تريغونومتريك أو الشكل المثلثي. طبعا هناك حالات خاصة، إذا كانت زد تنتمي ل R بلس نجمة فهذا يعني بأن لارغيومون ديال زد راه هو زيرو، وإلا كانت R موان نجمة لارغيومون ديال زد هو بي. وهنايا إلا بغينا نجمعوهم بجوج نقدروا نقولوا بأن لارغيومون زد هو كابي. كذلك ومثال زد إلا تنتمي ل اي ار بلس نجمة يعني ايماجينير بيغ، ولكن على أساس أن داك بي يكون بوزيتيف فإن لارغيومون ديال زد يكون هو بي على جوج، و لارغيومون ديال زد في الحالة ديال اي ار موان نجمة غتكون هو موان بي سور دو. طبعا يجب الملاحظات أن نقدروا نجمعهم في جوج في حالة واحدة، أن إلا كان ايماجينير بيغ فإن لارغيومون دو زد هو بي على جوج بلس كابي. هنايا لا فورم اكسبونونسيال او الشكل الأسي ما يمكنش ندوزو منه الا دزنا من الشكل المثلثي، اي ان زد الا كانت تساوي ار فوا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا فان ديك كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا تنسميوها هي او اي تيتا. وفي لا فورمول فينال في لا فورم اكسبونونسيال او الشكل الأسي تنقولوا بان زد تساوي ار فوا او اي تيتا. هنا بعض القواعد والخصائص الهامة.
خصائص ديال او اي تيتا. يجب ملاحظة الحالة الخاصة أن او اي بي راه موان زان، او اي بي على جوج هو اي، و او اي موان بي على جوج هي موان اي. كذلك مثال او اي زيرو راه هي واحد. بالنسبة لأول حاجة جيومتريكمون بارلون، بالنسبة للأعداد العقدية نقدروا نهضروا على المسافة أ بي إلا بغيت نحسبها، راه هي الموديول ديال زد بي موان زد أ، يعني المعيار ديال زد بي موان زد أ. إمتى تنقولوا النقط أ بي سي ألينيي؟ سي اي سولمون سي كان عندنا زد بي موان زد ا على زد سي موان زد ا تنتمي لار. طبعا هنا الترتيب ديال النقط ماشي مشكل بناء على السياق ديال التمرين اللي نتوما فيه. مهم ان تكونوا خدمتوا بثلاثه النقاط، يعني نقدروا نديروا هذا الترتيب اللي درنا دابا، ولا نديروا زد ا موان زد سي على زد بي موان زد سي. مهم ان ثلاثه النقاط خدامين، خاص النتيجه تنتمي لار. هنا بغينا نهضروا على الزاويه ا بي سي دي، ا بي سي دي. الوغ هنا نقدروا ننظروا على ان ما يسمى بان الاخر في النقاط هو الاول داخل الارغيومون. اذا هنا لاحظوا معايا ا بي زاويه ا بي سي دي راه هي الارغيومون ديالاش ديال زد دي موان زد سي على زد بي موان زد ا. هنا الا بغينا نشوفوا حاله ديال التعامد وبغينا نشوفوا ا بي عمود على سي دي، خاص يخرج لنا لا بروبورسيون بيناتهم، يعني زد سي موان زد دي على زد بي موان زد ا خاصها تنتمي ل اي ار، نجمع اي ايماجينير بيور. هنا عاوتاني بغينا نتكلموا على الميليوت، هذه تنحتاجوها. اذا كانت اي ميليو ديال ا بي فان زد اي هو زد ا زائد زد بي الكل على جوج. المثلثات باش نبينو قائم الزاويه في ا خاص زد بي موان زد ا على زد سي موان زد ا تيتم اي ار اطوال. ولا باش يكون متساوي الساقين في ا خاص نحسب المسافه ا بي نلقاها تساوي المسافه ا سي. بالنسبه للمتساوي الاضلاع اللي هو ايكويلاترال، فإن مسافة ا بي ا سي بي سي خاصهم يكونوا متساويين، ولكن اللي تيتستخدم بزاف هو ا موان بي على سي موان بي. خاصكم تلقاو الشكل المثلثي ديالها هي في المعيار اولا الموديول واحد، وفي لاغيومون اولا العمدة بلوز او موان بي على 3. إلا بغيت نبين ا بي سي دي متوازي أضلاع، خاص نبين بأن المتجهة ا بي تتساوي المتجهة دي سي. وطبعا باش نبينوها خاص نبينو بأن زد بي موان زد ا تيساوي زد سي موان زد دي. الآن نجيو للرباعيات. كيفاش نبينو مستطيل معين مربع؟ أول حاجة نبينوهم متوازي أضلاع كلهم، مستطيل والمعين والمربع ضروري يكونوا مبينين متوازي أضلاع. ومن بعد باش نبين مثلا مستطيل خاصني نبين قطران متقايسان، يعني الدياغونال، نحسب المسافة تلقاهم متساويين. بالنسبة للمعين اللي هو اللوزونج خاص القطرين يكونوا متعامدين، وبالنسبة للمربع خاص القطرين يكونوا متقايسين ومتعامدين. هذه الوسيلة الأولى لرؤية الرباعيات. وكاين الناس اللي تعتمدوا في بلاصة القطرين تعتمدوا على ضلعين متتاليين تيشوفوهم. نورمال هذه طريقة أخرى ممكن نتكلموا عليها لاحقا. بالنسبة لي ترانسفورماسيون اللي ممكن نتكلموا عليها، كاين عندنا لا ترانسلاسيون خاصها تحفظ بحال هكا، تنحتاجو المتجهة الفيكتور. وكاين لوموتيسي التحاكي تنحتاجو المركز والنسبة. وكاين لا روتاسيون تنحتاجو ولا الدوران تنحتاجو المركز وزاوية، وتنطبقو القواعد اللي قدامنا على اساس ان ام اللي لافيكس ديالها هو زد، الصورة ديالها هي ام بريم اللي لافيكس ديالها هو زد بريم.
هنا أيضا خاصنا نكونوا عارفين كيفاش نحل المعادلة من الدرجة الثانية، وهذه أساسية وديما تتحط في السؤال الأول تقريبا في أي امتحان وطني، على أساس أن دلتا غادي تخرج لكم نيجاتيف. بالنسبة تنتكلموا دائما على السنة الثانية علوم تجريبية. تنطبق القاعدة اللي تشوفوا قدامكم. صيغة أولار ممكن، ولكن احنا من باب العلم بالشيء، ولكن تقريبا في السنوات الأخيرة ما عمرنا ما خدمنا بها. ثم صيغة موافق. دونك هذا كان إطلال على الدرس بشكل شمولي، على أساس أن أي واحد في التلاميذ اللي مقبلين على الامتحان الوطني هادشي يكون عارفو. سعيد.